بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. أهلا بكم معاكم دكتورة منور من قناة نيو مامي. النهاردة إن شاء الله موضوعنا مهم جدا، موضوعنا عن التوم. التوم ليه فوائد مذهلة ويمكن ناس كتير بتتأذى من ريحته، بس هنتجاهل ريحته ونتكلم عنه النهاردة. هو ده موضوعنا النهاردة بإذن الله. بس زي ما احنا متعودين يا جماعة نذكر الله، اذكروا الله يا جماعة، لا إله إلا الله، وصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. متنسوناش يا جماعة دايما من دعواتكم في أمس الحاجة إلى الدعاء. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، آمين يا رب العالمين. ما ننساش يا جماعه نعمل لايك للفيديو علشان يوصل لاكبر عدد من الناس، وشير يعني ومشاركه لكل اصحابنا علشان الكل يستفيد. ما ننساش نشترك في القناه من كلمه اشتراك او سبسكرايب الموجوده تحت الفيديو، ونفعل الجرس عشان ان شاء الله يوصلكم كل جديد للقناه. زي ما قلنا هنتكلم النهارده عن الثوم، هنتجاهل ريحته ونتكلم عن فوائده المذهله، ويمكن كتير جدا ما يعرفش الفوائد دي. هو ده موضوعنا النهارده باذن الله. طبعا بتعمل فصوص الثوم الصغيره على تحسين مستويات الكوليسترول في الدم، وعشان كده فهي مفيده جدا لصحه القلب، وبتعزز المناعه وبترخي الاوعيه الدمويه في الجسم، وبتساعد على انقاص الوزن بشكل كبير. الثوم من الحاجات اللي بتقلل الكوليسترول بشكل كبير، بتفيد صحة القلب، بتعزز المناعة. زي ما قلنا انها بتوسع الاوعية الدموية وبترخي الاوعية الدموية في الجسم، بتساعد على انقاص الوزن لانها بتقلل الكوليسترول. وفقا طبعا لموقع كليفلاند كلينيك، فإن تناول الثوم له آثار إيجابية جدا على الشرايين والأوعية الدموية. فبتقوم خلايا الدم الحمراء بتحويل الكبريت الموجود في الثوم إلى غاز كبريتيد الهيدروجين، اللي بيؤدي لتوسيع الأوعية الدموية، فبيسهل تنظيم ضغط الدم بإذن الله. بس طبعا يا جماعة مفيش حد بياخد أي حاجة من غير ما يستشير الطبيب المعالج بتاعه والمباشر لحالته، لأن طبعا زي ما قلنا الثوم بيأثر على الضغط. فاي حد عنده ضغط، وبالذات لو ضغطنا مش مظبوط، المفروض نسال الدكتور بتاعنا الاول هل ينفع ان احنا نتناول الثوم الني او لا، لانه زي ما قلنا بيأثر على توسيع الأوعية الدموية، وبيأثر على تنظيم الضغط في الدم. فلازم نستشير الطبيب المعالج لينا قبل ما نتناول أي حاجة من دماغنا. تاني حاجة طبعا الثوم ليه خصائص طبية، بيوفر عدد طبعا مذهل من العناصر الغذائية ومضادات الأكسدة في قطعة واحدة. طبعا لما بنتناول الثوم الني او المطبوخ، الجسم بيفوز ببعض العناصر الغذائيه الاساسيه زي الفيتامينز والمعادن والمنجنيز والزنك والكبريت، وكمان الحديد والبوتاسيوم. البوتاسيوم زي ما قلنا بيأثر على الصوديوم بوتاسيوم بالانس بتاع الخلية، وبيأثر على الضغط. كمان في محتوى من الزنك، كمان زي ما قلنا في محتوى من الكبريت ومحتوى من الحديد، طبعا الناس اللي عندها انيميا او نقص في الحديد. كمان في محتوى من الكالسيوم للناس اللي عندها مثلا هشاشة في العظم، عندها مشاكل في العضلات. فهو بيحتوي على معادن وفيتامينز كتيرة جدا موجودة في طبعا زي ما قلنا باكج كده مع بعضه في حاجة واحدة. كمان بيحتوي على السيلينيوم، والسيلينيوم غني جدا بالالياف، ومن الحاجات الجميله جدا وغيرها من العناصر اللي بتعزز صحه الجسم وبتزود المناعه في الجسم. وزي ما قلنا بتقلل الكوليسترول بشكل كبير، مضادات اكسده، فمفيده جدا جدا للشوارد الحره، ومفيده جدا للجسم بشكل عام، ومفيده كمان في تغذيتنا. فيمكن في ناس كتير بتتأذى من ريحته، لكن هنتجاهل ريحته ونشوف الفوائد بتاعته. زي ما قلنا ان هو بيقلل الكوليسترول، بيعالج، بيأثر كمان على ضغط الدم، بيأثر على الأوعية الدموية. كمان زي ما قلنا في عناصر غذائية كتير جدا، فيتامينز ومعادن، في الياف، في سيلينيوم، في حديد، في بوتاسيوم، في كالسيوم، في زنك، في منجنيز، في كبريت، في مضادات اكسده كتير جدا. فعلشان كده المفروض نتجاهل ريحته ونستخدمه. طبعا زي ما قلنا بنستخدمه بعد استشارة الطبيب، ما يكونش ان هو بيأثر علينا بشكل سلبي. فكل واحد الطبيب المعالج ليه او طبيب التغذية اللي متابع معاه هو اللي مشرف على حالته، هو ادرى واحد بحالته وادرى واحد بالحاجات المناسبة ليه. يا رب باذن الله الفيديو يكون مفيد لكم النهارده. ما تنسوناش دايما من دعواتكم في امس الحاجة للدعاء. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، امين يا رب العالمين. ما ننساش يا جماعة نعمل لايك للفيديو علشان يوصل اكبر عدد من الناس، وشير يعني مشاركة لكل اصحابنا علشان الكل يستفيد، وتشاركونا اجر نشر المعلومة. ويا رب كل اللي شارك الفيديو ربنا يجزيك كل خير يا رب. وما ننساش نشترك في القناه من كلمه اشتراك او سبسكرايب الموجود تحت الفيديو، ونفعل زرار الجرس عشان ان شاء الله يوصلكم كل جديد للقناه. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اي حد عايز مني اي حاجه بيسيبها لي في الكومنتات، وانا ان شاء الله برد عليها، او هنخصص لها ان شاء الله حلقه مع بعض عشان كلنا نستفيد. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.